بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الصحة والغذاء، أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج ببساطة. برنامج النهاردة هنتكلم فيه، أو حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن مشاكل الغدة الدرقية. القصة بتاعت الغدة الدرقية عشان نقدر اللي احنا نشرحها مع بعض. أولا لازم تكون عارف شوية معلومات أساسية، إن احنا عندنا في الدماغ في غدة اسمها الغدة النخامية. الغدة النخامية دي بتفرز هرمون اسمه هرمون التي اس اتش. بتفرز هرمون اسمه هرمون التي اس اتش. هرمون التي اس اتش ده هو اللي بينشط الغده الدرقيه عشان تفرز هرموناتها. يبقى مبدئيا الغده الدرقيه بتاخد امرها من الدماغ، من الغده النخاميه، عشان هي بتفرز هرمون اسمه هرمون التي اس اتش. لو احنا في المعمل بنعمل تحليل التي اس اتش، لقينا تحليل التي اس اتش ده قليل، فبنعرف ان في فرط في نشاط الغده الدرقيه. لو تلاقينا تحليل التي اس اتش ده عالي، بنعرف ان في انخفاض في نشاط الغده الدرقيه. يبقى عكس عكاس. لو انت عندك التي اس اتش ده عالي، يبقى الغده الدرقيه قليله. لو التي اس اتش ده قليل، يبقى الغده الدرقيه نشطه جدا. تمام؟ يبقى ده رقم واحد. يبقى امر الغده الدرقيه بيطلع منين؟ بيطلع من الدماغ. ليه بقى؟ هنعرف ليه النهارده. ليه الامر ده بيطلع من الدماغ؟ لان المناعه هي اللي بتقيس هرمونات الجسم عامه، وهي اللي بتدي الامر ده او بتسلم الرساله دي للدماغ. والدماغ هنا بيبتدي يتحكم في الغده الدرقيه، سواء بزياده النشاط او بالقصور بتاع النشاط بتاع الغده الدرقيه. طيب، الغده الدرقيه بتفرز هرمونين، واحد اسمه تي 4 والتاني اسمه تي 3. واحد اسمه تي 4 والتاني اسمه تي 3. اما الغده الدرقيه بتنتج التي 4، بتنتجه بنسبه 90% من الهرمونين دول. يعني الهرمونين دول لو احنا قلنا هما الاثنين مع بعض 100%، 90% منهم بيكون تي 4 و10% فقط بيكون تي 3. من 80 ل 90% تي 4، ومن 10 ل 20% تي 3. ليه؟ النشط في الجسم يا جماعة من الهرمونين دول هو هرمون التي 3. النشط في الجسم، يعني اللي بيشتغل في الجسم مباشرة، هو هرمون التي 3. أما هرمون التي 4 فغير نشط. عشان يكون نشط لازم يتحول للتي 3. عشان يكون نشط لازم يتحول للتي 3. مين اللي بيقوم بعملية التحويل دي؟ المكان التاني اللي بيقرأ الحاجة والعوزة بتاعة الجسم هو الكبد. الكبد والكلى والمرارة، الثلاثة فيهم الآلية لتحويل التي 4 للتي 3، اللي هم اللي فيهم الآلية بتاعة تحويل التي 4 للتي 3. وخليك فاكر كويس جدا ان التي 4 ده غير النشط، النشط هو التي 3. تمام كده؟ طيب، امتى ممكن ادور ورا الغدة الدرقية واعمل تحاليل ليها؟ ايه هي الاعراض اللي بتحصل لي عشان اعمل التحاليل بتاعه الغده الدرقيه واشك ان انا عندي مشاكل في الغده الدرقيه؟ تساقط الشعر الغير عادي، جفاف الشعر، بطء عمليه الحرق بتاعه الجسم، تساقط شعر الحواجب، زياده الوزن، الامساك المزمن. كل دي عوامل بتقول اذ ربما يكون عندي قصور في الغده الدرقيه. قصور الغده الدرقيه كمان مع الحاجات دي بيكون في عندك مشاكل في النشاط، مشاكل في التفكير. بيكون التفكير بطيء جدا، والنشاط بطيء جدا. ومش دايما، يعني غالبا بيكون قصور الغدة الدرقية بيكون عند السيدات. أما العكس، الأعراض الأخرى زي فرط النشاط، ضربات القلب الزيادة جدا، مشاكل الحرق، الجوع الغريب جدا اللي بيحصل، النرفزة والعصبية الفظيعة، كل دي بتخلينا ندور ورا فرط نشاط الغدة الدرقية. ودايما بيكون، او مش دايما برضو، غالبا عشان نكون كلامنا يعني يكون دقيق جدا، غالبا بيكون فرط نشاط الغدة الدرقية مصاحب للرجال. طيب، ايه علاقة الغدد الاخرى بالغدة الدرقية؟ خاصة ان مشاكل الغدة الدرقية يا جماعة دايما بتكون مشاكل ثانوية وليست مشاكل أولية. قلما إما بتكون
مشكله الغده الدرقيه فيها هي ذات نفسها، بل بالاخص بيكون الغدد الاخرى، الاربع غدد اللي احنا هنتكلم عنهم النهارده دول، هم اللي بيأثروا على الغده الدرقيه، وهم اللي بيخلوا اما هرموناتها تزيد او هرموناتها تقل. قلما اما بيكون الغده الدرقيه مشاكلها اوليه، لان معظم الناس بيقدروا ان هم ياخدوا اليود عن طريق الملح اليودي اللي موجود في الاسواق، فمن الصعب ان انت تلاقي مشكله الغده الدرقيه مشكله اوليه فيها، بل بالعكس بتكون مشاكلها كلها مشاكل ثانويه من الغدد الاخرى. ايه هم الغدد وايه هي الاعضاء اللي بتاثر على الغده الدرقيه وبتعمل ايه، وايه المشاكل دي اللي هنشرحه في حلقه النهارده. اول مكان عندنا بيأثر على الغده الدرقيه هو الكبد. الكبد يا جماعه، احنا اتفقنا وقلنا ان الغده الدرقيه لما بتنتج هرمونات الغده الدرقيه بتنتج واحد اسمه تي 3، والتي 3 يعني تي 3، 3 ده عدد ذرات اليود اللي موجوده فيه، اما تي 4 فتي 4، تي 4 يعني تي 4 ده عدد ذرات اليود اللي موجوده فيه، يبقى تي 4 يعني 4 ذرات يود، تي 3 يعني 3 ذرات يود. الغده الدرقيه لما بتيجي تنتج بتنتج التي 4 90% من 80 90%، والتي 3 من 10 ل 20%. اللي بيحول التي 4 للتي 3، اللي بيحول التي 4 للتي 3 الكبد والمرارة. دي واحد من الوظائف الأساسية للمرارة، عشان كده أنا ما بحبش دايما يا جماعة أنا بتكلم عن عملية استئصال المرارة وبقول تريث في العملية دي، ما تاخدش العملية دي بسهولة. اللي منشور مؤخرا إن عملية تحويل التي 4 للتي 3 بتحافظ على الكبد من حدوث التليف، بتحافظ على الكبد من حدوث التليف الكبدي. ما أنت بتستأصل المرارة بتزود المشكلة بتاعت الكبد، بتزود مشكلة الكبد، الدهون اللي عليه ممكن ما تروحش خالص. فعشان خاطر ما تعملش العملية بتاعت استئصال المرارة إلا ما تكون محتاج العملية جدا، محتاج العملية جدا. يعني لو كان عندك مغص مراري تقدر تستحمله وبيجي من وقت للتاني ومتقطع، والجراح قال لك ان مفيش خطورة ان الحصوات ممكن ما تتحركش وتسد القنوات المرارية، بلاش اللي انت تعمل العملية. خلي عملية استئصال المرارة في الحاجة القصوى. أنا ما بحبش العملية دي. ما علينا، اللي بيعمل عملية تحويل التي 4 للتي 3 هو الكبد والمرارة. إن حصل كسل في الكبد، كسل الكبد ده بيحصل ليه؟ تليف، فيروسات، فيروس سي، فيروس بي، دهون الكبد. لو حصل كسل في الكبد أو دهون الكبد، عملية تحويل التي 4 للتي 3 بتقل، وبالتالي بيحصل ضعف في الغدة الدرقية أو ضعف في هرمونات الغدة الدرقية. يبقى أول عامل من عوامل قصور الغدة الدرقية أو ضعف الغدة الدرقية هو الكبد، ده رقم واحد. طيب بنعمل إيه في الحالة دي لو اكتشفنا إن إحنا عندنا دهون على الكبد؟ عملنا سونار واكتشفنا في دهون على الكبد، بنعمل سونار وبناخد الكركمين بانتظام. الكركمين هنا بيساعدك لأنه بيساعد إن دهون الكبد تتحل. مشكلة دهون الكبد هو منشور عنه دراسات إكلينيكية كتير بتدعمه. الغدة الثانية هي الغدتين الفوق كلويتين، الغدتين الفوق كلويتين. فوق الكلى احنا عندنا حاجة اسمها الغدة الكظرية. الغدة الكظرية هي المسؤولة عن إنتاج هرمون اسمه هرمون الكورتيزول. من ضمن أدوار هرمون الكورتيزول اللي هو بيمنع إن جهاز المناعة يعمل مشاكل في الأعضاء، زي إن جهاز المناعة مثلا يعمل مشاكل في الغدة الدرقية، يعمل التهاب في الغدة الدرقية مناعي. التهاب الغدة الدرقية المناعي لو حصل وفي أجسام مضادة مناعية اتكونت من المناعة وبدأت تهاجم الغدة الدرقية وعملت فيها كسور أو عملت فيها مشاكل أخرى، هنا بندعم الغدة الدرقية. بندعم الغدة الدرقية عن طريق اللي احنا ندعم الغدة الكظرية. مين اللي بيدعم الغدة الكظرية يا جماعة؟ أكتر حاجة بتدعم الغدة الكظرية في تركيبة عندنا من اليابان اسمها شو سايكاتو. شو سايكاتو دي من أحسن التركيبات اللي اتعملت في تاريخ الطب لتدعيم الكبد وتدعيم الغدتين الكظريتين. الشو سايكاتو كمان بتعمل حاجة مهمة جدا يا جماعة. من ضمن النظريات اللي بتقول إن ليه جهاز المناعة بيهاجم الغدة الدرقية وبيعمل فيها مشاكل،
الاصابه بفيروس اسمه فيروس الاي بي في، فيروس اسمه الاي بي في. الشوسايكاتو فيها مواد فعاله كتير بتمنع ان الاي بي في ده يعمل مشاكل في الغده الدرقيه. طيب في عندنا نباتات طبيه تانية بتدعم الادرينال جلاند او الغده الكظريه. طبعا حاجه زي نبات العرقسوس. نبات العرقسوس من النباتات الطبيه الجميله اللي بتدعم الغده الكظريه. ولكن احنا عندنا محظور صغير لنبات العرقسوس، زي ما احنا شرحنا قبل كده، ما ينفعش مع المرضى اللي عندهم ضغط دم الا تحت الاشراف الطبي، فقط تحت الاشراف الطبي ممكن يتاخد لو انت عندك ضغط دم. يبقى الغده رقم 2 اللي ممكن تاثر على الغده الدرقيه ويبتدي جهاز المناعه يهاجمها، ولكن الحمايه هنا بتكون عند الغدتين الكظريتين، هي الغدد الايه؟ الغدد الكظريه. ده رقم 2. رقم 3 غدتي المبيض. غدتي المبيض، احنا في عندنا غدتين عند السيده اسمهم غدتين المبيض، بينتجوا هرمون اسمه هرمون الاستروجين. هرمون الاستروجين. الاستروجين في الحقيقه يا جماعه عباره عن مجموعه من الهرمونات، وهنبقى نشرح هرمون الاستروجين والقصه بتاعته وطبيعه هرمونات الاستروجين بالتفصيل ان شاء الله في الحلقات اللي جايه، ما علينا يعني. المهم هرمون الاستروجين لو هو زاد، الهرمون الانثوي هرمون المبايض، لو هو زاد عن حده او قل تكسيره، يعني المبيض في نشاط زايد او قل تكسيره، لان المفروض اللي بيكسر الهرمون الاستروجين هو الكبد، او قل تكسيره عن طريق الكبد، بيبتدي اللي هو يعمل تثبيط للغده الدرقيه. طب بنشوف الكلام ده فين؟ في الحوامل. الحامل بيكون فرصه حدوث الكسور الغده الدرقيه عندها عاليه جدا، عشان هي حامل وعشان الغده بتاعه المبيض نشطه وبتنتج كميه كبيره من الاستروجين، فلذلك ممكن تلاقي كسور الغده الدرقيه ده مرتبط بالحمل. طيب في حاله فرط نشاط غدتي المبيض وعندنا الاستروجين في زياده او قله في التكسير، بنعمل ايه؟ اول حاجه بناخدها طبعا هي الكركمين. ليه الكركمين؟ لانه بيساعد الكبد على انه يكسر هرمونات الاستروجين بتاعه المبيض. تمام كده؟ يبقى ده رقم 1. رقم 2 فيتامين د. فيتامين د اتنشر عنه دراسات كتير انه بيساعد ان الغده بتاعه المبيض ما تنتجش من الاستروجين بزياده تاذي الجسد. رقم 2 ماده فعاله اسمها دم، دي اي ام، ماده فعاله اسمها دم. دي بتطلع منين يا جماعه؟ بتطلع من الكرنب، بتطلع من البروكلي، بتطلع من الكرنب والبروكلي والقرنبيط. ماده الدم بتطلع من الخضروات الجميله اللي احنا قلنا عليها واللي احنا ممكن ناكلها، بتساعد كتير جدا ان فرط النشاط بتاع المبيض ما يأثرش بالسلب على الغده الدرقيه. يبقى رقم 1 فيتامين د، رقم 2 دم. لو احنا عندنا كبد دهني كشفناه بالسونار بناخد حاجه زي الكركمين عشان تساعد اللي هي تساعد الكبد يتخلص من الدهون اللي عليه. الغده رقم 4 اللي ممكن تأثر بالسلب على الغده الدرقيه هي فرط نشاط غده الخصيتين. الخصيتين فيهم هرمون اسمه دي اتش تي، ده نوع من انواع التستوستيرون، برضو نوع من انواع الهرمونات الذكوريه، نوع من انواع التستوستيرونز اسمه الدي اتش تي. الدي اتش تي ده لو زاد الدي اتش تي برضو بيعمل مشكله في الغده الدرقيه، ولكن بيعمل فرط نشاط. ده السر لمعظم السيدات بيكون عندهم قصور في الغده الدرقيه، ومعظم الرجال لما بيجي لهم مشكله في الغده الدرقيه بيحصل لهم فرط في نشاط الغده الدرقيه. قلما ما انت بتلاقي ست عندها فرط في النشاط او بتلاقي راجل عنده قصور في الغده الدرقيه، كده تعرف التوازن الهرموني الذكري والانثوي عند الست اللي عندها فرط بيكون فيه مشكله، وعند الراجل اللي عنده قصور بيكون فيه مشكله. طيب الخصيتين لما نشاطهم بيزيد جدا بينتجوا كميه كبيره جدا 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 من الدي اتش تي اللي هو الهرمون الذكري اللي بيعمل مشاكل ده. والدي اتش تي ده بيعمل مشاكل في اماكن تانية، ممكن يسبب الصلع الذكوري، ممكن كمان يسبب التضخم في البروستات، على حسب يعني. يمكن العلم حتى هذه اللحظه مش قادر يعرف
اشمعنى في بعض الاحيان بتكون في مشاكل في نسيج معين وما بتكونش في نسيج تاني، او بتكون في كل الانسجه في وقت واحد. دي يمكن لسه من اسرار الطب اللي محتاجه دراسات ودراسات ودراسات عشان نقدر نفهمها اكتر. ما علينا، يعني الدي اتش تي لو حصل زياده في الدي اتش تي، انسب نبات بنستخدمه هنا نباتين. اول نبات عندنا هو نبات اسمه نبات الميليسا، نبات جميل جدا بنشربه. النبات ده مكافئ للاندرال، مكافئ للاندرال اللي الدكاتره بيكتبوه عشان خاطر يهدوا شويه من فرط النبض اللي بيكون مصاحب لفرط نشاط الغده الدرقيه. وكذلك رقم 2 عندنا فطر جميل اسمه فطر الريشي. فطر الريشي فيه ميزة كبيرة جدا، اللي هو برضو من النباتات الطبية اللي بتهدئ من روع هرمونات الذكورة شوية. يبقى لو احنا عندنا فرط في نشاط الغدة بتاعة الخصية، بنفضل استخدام فطر الريشي، بنفضل استخدام نبات طبي زي نبات الميليسا. كل دي نباتات طبية بتساعد. في نبات تاني انا عاوز اتكلم عنه اخر حاجة في حلقة النهاردة، هو نبات اسمه نبات الفوكس الحويصلي، او بنسميه الطحالب البحريه. ده طحلب بيجي من البحر يا جماعه، اسمه طحلب الفوكس، بيبقى فيه نسبه عاليه من الايودين او اليود. بيساعد كتير جدا في لو عندنا مشكله في نقص اليود، وهنبقى نشرح في حلقه مطوله قصه اليود وليه الفوكس الحويصلي ده مهم جدا بالذات للسيدات، عشان يقدروا اللي هم يقوا نفسهم من فرط نشاط غدتي المبيض. لان فرط نشاط غدتي المبيض يا جماعه بيكون مرتبط لا قدر الله في بعض الاحيان عند بعض السيدات بالاصابه بسرطان الثدي. اتمنى لحلقه النهارده عن الغده الدرقيه تكونوا حضراتكم تكون بسيطه وكل حضراتكم فهمتوها. ولازم نعرف حاجه مهمه جدا، ان الغلبانه اللي اسمها الغده الدرقيه دي ضحيه لمشاكل اخرى ما بتبقاش المشكله فيها، هي بتبقى مشاكل الغده الدرقيه معظمها بتكون مشاكل ثانويه من الغدد الاخرى. اشكركم، اشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله في برنامج جديد من ببساطه.